Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne Apprendre avec Malak. Alors aujourd'hui, je vais vous présenter une nouvelle vidéo sur ma chaîne YouTube. Alors aujourd'hui, on va préparer une recette qui est trop facile. Et alors après de commencer, je m'excuse pour ce retard parce que ça fait un mois que j'ai fait rien. Aujourd'hui, on va vous partager un tagine qui est trop facile. Et on va commencer. ici عندنا شوية الملحة شوية الابزار وشوية الخرق البلدي وسكنجبير. وهنايا عندي الزيت النباتية وعندي زيت العود، غنخلطهم بجوجهم باش كيعطيونا واحد النسمة يا سلام. وهنايا عندي واحد طروفة ديال الدجاج اللي جبتهم هذه ربع ساعة، اذا باقيين مكونجلين. اذا ملي غادي نديرو الطاجين غادي ديكونجلاو. هنايا عندي معلقة ديال المعدنوس والقزبر، وعندي جوج تومات اللي قطعتهم طريفات صغيورين. وهنا بالنسبه للخضره غندير بطاطا اللي شديتها وقطعتها دوائر، وعندي شويه اللوزه ما نقطعها شويه صغيره، قطعتها شويه كبيره. وهنايا في طاجين درت قطعت جوج بصلات، قطعت شلفتهم بهذه الطريقه. اذا هنا غادي نشعل عليهم البوطه باش يتعسلوا ليا البصله باش كتذوب باش كتجي بنينه في الطاجين. اذا دابا هنايا غنضيف على داك الدجاج اللي كان مكونجلي ليا باش حتى هو البصلات تشرب داك بحال تنسم داك المذاق ديال الدجاج. كما كتشوفوا ملي غادي نحطو دغيا غادي ديكونجلا. غادي ندير شويه في الجناب، ما نحاولش نرمي على الدجاج الماء لانه كيبسال وما كيبقاش زوين. هذه النصيحه، اننا نكبوه غير من الجناب، اذا ما تكبوهش على الدجاج لانه غيبسال. هنايا غادي نخليه اذا يتنسم ليا ونرجع معكم. اذا هنايا بما بدات كتغلي ليا ديك الماء اللي زدت والبصله بدات كتعسل ليا، هنايا غادي نبدا نضيف في الخضره. اذا كما كتشوفوا راه الدجاج صافي ديكونجلا ليا. هنايا غادي ندير اللوبيا هي الاولى. باش منين كنكونوا كناكلوا اللوبيا هي عندها واحد العنصر اساسي في الماكله، هي دي اهم. دابا هنايا غنخلي واحد شويه اللوبيا باش نضيفهم من الفوق. هنايا راه غادي ندير البطاطا، غندير كاع الكميه اللي عندي د البطاطا. هذا الطاجين كيتقدم في الصيف، في الشتاء، في كاع الاوقات. راه خفيف، ما تقيلش بزاف. اذا صافي هنايا غادي نكمل كاع الكميه اللي كانت عندي ديال البطاطا. وهنايا هادشي اللي بقى لي اللوبيا غادي نضيفهم من الفوق. واللي بغا ما كتعجبوش اللوبيا بزاف يقدر يستغنى عليها ويدير في بلاصتها خيزو.
يفرشوا من فوق من البصلة، عاد يدير الدجاج وعاد يدير البطاطا ويسد عليه يخليه يطيب. اذا هنا غادي نسد عليه ونخليه يطيب على بوطه مهيله وندوزو للعطريه نوجدوها. هنايا غادي نضيف كاع العطريه على الربيع والثومه. اللي عنده الملون غذائي يقدر يديرو. انا الحاجه ما كنبغيش نديرو حيت هو هكا تبدا تاكل كيبدا كلشي كيولي صفر، داكشي علاش. هنايا غادي ندير الماء اللي مغلي. قبل ما نديرو الطاجين نغليو شويه الماء باش حيت العطريه الا كان الماء بارد راه ما غاديش تنسجم مع بعضياتها. لأننا كنبقاو نحركو بشويه بشويه. اللي بغى هنايا يحك الثومه يقدر يحكها، لان اصلا سالا درناها هكا قطعناها راه دغيا غدوب. دابا غادي نضيفوها على الطاجين ديالنا. ما غاديش نجيو نكبو حيت تبقى بلاصه ما خدتش العطريه وبلاصه اذا غنمشيو نهزو بالمعلقه ونبداو نكبو بشويه بشويه. اذا هنايا العنصر الاساسي هو الربيع. الربيع كيعطي واحد البنه لذيذه بزاف للماكله. اذا لابد الطواجن يكونوا مرافقين بالربيع المقزور المدنوس. اذا كاع الاكلات كندير فيهم الربيع، كاين شي اكلات لا كنستغناو عليها. اذا غنبقى نضيف حتى البصله باش هي كتنسم لينا. اذا هنا صافي العطريه كلها ضفتها كاع الطاجين. حتى هنايا تنسمت الدجاج. حتى اصلا ملي كيكون كيطيب هذيك العطريه كتهبط وكلشي كيتنسم كيجي بنين. هنايا غادي نضيف الزيت. اذا انا ما كنبغيش نخلط الزيت مع طري ملي كنكون كنخلطوها. اذا الزيت غادي يقوى على العطريه، داكشي علاش ما كنديروش. اذا هو اخر مرحله بهذا الشكل. هنايا غادي نسد عليه ونخليه يطيب ونرجع معكم ان شاء الله على بوطه مهيله. هنايا بالنسبه في الصيف غنرافق الطاجين ديالي بواحد الشلاضه اللي هي عاديه. هو الصيف دابا كيبغي الواحد ياكل شي حاجه بارده. حتى هنايا راني كنت شنفت البصله. اسمحوا لي تمسح لي المقطع ديال الفيديو. هنايا غادي عندي هنايا خياره وحده وعندي فقوسه وعندي مطيشه وعندي بالنسبه للبصله عندي وحده شويه متوسطه ماشي صغيره. اذا كنشنفها. اللي بغى يشلطها يقدر يشلط حتى الخيار.
اذا كنقطعوه ماشي غليظ، كنقطعوه شويه رقيق على حسب السمك. عندنا هاد الشلاضه كلشي كيعرف يصاوبها، راه ساهله. كما كتشوفوا كنقطعها ماشي طروفه غلاضين، غير رقيقين بهذا الشكل. اللي عنده الكمية اللي على حسب الافراد العائلة يقدر هنايا، يقدر الا كانت الكمية كثيرة يقدر يدير جوج خيارات وفوقوسة تكون شوية كبيرة. حتى هنايا الفقوس راني بردتو بحال ملي كنكونو نبردو خيزو بحال كنقطعو بحال هكا، كنشدو كنتساوي كنبداو نقطعوه بشوية بشوية. اللي بغى يضيف الخوص حتى هو يقدر يضيفو، يغسلو يشد زلافه عاديه ويدير فيها الخوص، ينقيه مزيان ويدير فيها شويه الخل ولا الحامض ويرقدو في الماء مزيان وعاد يشلو ويديرو. اذا هنايا انا استغنيت عليه. اذا الفقوس بحالو بحال الخيار كنقطعوه عادي، نديرها نفس المذاق. يعني درت فقوسه ما كبيرش بزاف، متوسطه. إذن هذه سلطة كترافق مع كاع الأكلات، بحال دابا الحوت والفران حتى هي كترافق معاه، كتجي بنينة بزاف. وأكثر في الصيف كنقدروا نرافقوها مع كاع الأطباق ديالنا. إذا دابا هنايا مطيشة نقطعها هكا طريفات شويه صغيورين، ما يكونوش كبارين بزاف باش هي كتبان في الماكله. كاين اللي كيبغي يخلي الزريعه ديال المطيشه، انا كنبغي نحيدها حيت هي اصلا كتبسل الشلاضه، كتبقاي تاكليها في الزريعه بحال ما كتاكلي كاع الشلاضه كتاكليها الزريعه ديال المطيشه. السلطه كتجي ملونه، اللي بغى يقدر يدير فيها حتى الباربه، يسلقها ويديرها تكون مسلوقة ومنقية، ويقطعها حتى هي طريفات بحال الطريفات ديال الخيار، يقطعهم بحالهم ويضيفهم صافي. اذا هنايا غنكون كملت كاع الحلويات اللي كانت عندي، وغادي نتلاقاو منين في صحن تقديم ان شاء الله. وهنايا الطاجين من بدا كيغلي ليا كما كتشوفوا بهذا الشكل. اذا لاصوص ها هي كما كتشوفوا بدات كتغلي مزيان، وبطاطا حتى هي بدا كيدخلها الطياب. اذا البطاطا كتعرفوا دغيا كطيب، وحتى اللوبيا حتى هي
وهنايا راه الطاجين ديالي صافي طاب. هنايا غادي نوجد معكم العطريه ديال السلاطه. انا غندير شويه الخل في الكاس، لا غنوجدو لا فينيغريت. اللي بغا يدير الخل ديال التفاح يديرو. هنايا غادي نديرو راس معلقه الملحه، وغادي نديرو شويه الابزار، ما نكدوش بزاف باش ما تجيش مره. وغادي نديرو زيت العود، ما كنديرش انا زيت نباتيه. وهنايا غادي نخلط مزيان باش كيتنسجم ليا. وغادي نكبها على الشلاضه ديالي. هنايا غادي نخلطها مزيان. وهنايا صافي صافي منين نخلطها مزيان. ونتلاقاو ان شاء الله في صحن التقديم. هنايا هو الطاجين ديالي بما طاب ليا، كما كتشوفوا راه باقي سخون. اذا راه كلشي طاب والبصله تعسلات وحتى الدجاج حتى هو طاب ليا. اذا راه شرب ليا المرقه. هنايا هاي شلاضه باش رافقتو كتجي بنينه بزاف، ما كتجيش حامضه. وهنايا راه حتى كاين الخبز ديال الدار ماشي خبز الزنقه اللي ماما كتصاوبو، الله يعطيها الصحه. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم والناس تحسن ديالكم، والى فيديو اخر ان شاء الله.